احنا معانا على التليفون ايضا دكتورة أنيسة حسونة. دكتورة أنيسة حسونة النائب البرلماني الملحق الدبلوماسي السابق في وزارة الخارجية المصرية، وعملت لمدة 14 عام في مجلس الوحدة الاقتصادية العربية التابع لجامعة الدول العربية، وكانت بتشغل منصب مدير عام منتدى مصر الاقتصادي الدولي. طبعا دكتورة أنيسة حسونة هي محاضرة أيضا في المعهد الدبلوماسي في وزارة الخارجية المصرية، واختيرت في عام 2014 على قائمة أقوى 100 امرأة عربية على مستوى العالم. وطبعا هي المديرة التنفيذية لمؤسسة مجدي يعقوب في أسوان. أهلا بحضرتك معنا ومشرفانا دكتورة أنيسة حسونة. ألف شكر يا فندم. أهلا وسهلا بحضرتك. أهلا بحضرتك معنا دكتورة أنيسة، و يعني حضرتك نموذج وقائد جميل جدا من القيادات النسائية في مجتمعنا المصري. دكتورة أنيسة، يعني حابة أسمع من حضرتك تجربة حضرتك في القيادة والنجاح في العمل المهني وأيضا في مجال العمل العام. أولا أنا شاكرة على كلمات حضرتك الطيبة بشأني، وبالنسبة للمرأة زي ما حضرتك بتتكلمي، النجاح سببه حاجتين. واحد، إن الواحد بيؤمن بما يفعله ويكون متحمس لأدائه. ثانيا، أنه يستطيع أن يضع فريقا للعمل كفء أيضا للعمل معه، وروح فريق العمل هي اللي بتحقق النجاح في الآخر. المرأة قادرة على ترتيب أولوياتها، بتستطيع أن تفي بجميع مسؤولياتها العائلية والوظيفية، وأيضا طبعا بتحتاج الدعم الشديد من عائلتها، سواء قبل زواجها من الوالد والوالدة والأشقاء والشقيقات، ثم عند الزواج عندما يكرمها الله بزوج يؤمن بقدرتها ويؤيد ما تفعل. يعني يا دكتورة، معنى كلام حضرتك ان الرجل هو شريك اساسي في نجاح المرأة. طبعا. زي ما بنقول كده، وراء كل رجل عظيم امرأة، ففي ايضا وراء كل امرأة عظيمة رجل. انا في الحاجات دي بقول الى جانب سواء للمرأة او الرجل، يعني الى جانب كل رجل عظيم امرأة، والى جانب كل امرأة ناجحة رجل. نعم، هي شراكة بين الاثنين، لان مفيش سيدة او يعني انا بتكلم على نفسي ان انا لولا دعم زوجي حاليا لم اكن لاستطيع ان احقق ما حققته. وطبعا بناتي ايضا بيدعموني وبيشاركوني جميع يعني خطوات النجاح اللي ربنا انعم بيها عليا. لكن ليه يا دكتورة بعض الناس بتعتقد ان السيدة اللي ناجحة مثلا في مجال عملها او وصلت لمناصب معينة فاكيد في مشاكل في اسرتها، يعني او يعني اهتمت بجانب على حساب جانب اخر. هل هناك في موازنة في جانب يعني شخصية حضرتك واسرة حضرتك وموازنة ما بين الاثنين، ولا الكلام ده مش مظبوط بالنسبة لهم؟ لا، الكلام مظبوط، واعتقد مظبوط للغالبيه العظمى من السيدات. لان السيده بطبيعتها بتكوينها بمشاعرها هي اللي بتستطيع ان تحقق هذا التوازن. وعايزه اقول لك، واكيد حضرتك عارفه، مفيش اي امراه بتكون سعيده بما تحققه إذا كان من يحيطون بها ومن تحبهم غير راضيين عما تفعل. يعني المرأة دائما تحتاج للدعم المعنوي، تحتاج لأن يكون عائلتها سعيدة بما تفعل، وأن تكون هي راضية عن اهتمامها بعائلتها بالشكل الصحيح. لا، أنا أعتقد أن القاعدة هو أن السيدات يعني ناجحات في خلق التوازن اللازم بين مختلف المسؤوليات. وعشان كده دايما اقول المرأة المصرية دي بطلة، يعني انها أكيد تستطيع ان تفعل ذلك. طب دكتورة أنيسة، من خلال عمل حضرتك هل يعني واجهتي بعض المشاكل والتحديات كونك امرأة؟ الحقيقة أنا يعني أنا الحمد لله كنت يعني سعيدة الحظ. أنا تربيت في عائلة يعني والدي الله يرحمه كان يعني وزير العدل الشهير عصام حسونة الذي ألغى تنفيذ حكم الطاعة بالقوة الجبرية، وهو يبين مدى انحيازه للمرأة وللعدالة. أنا أخت في وسط أربع بنات، فكلنا تربينا في هذا الجو الداعم. عندما عملت كان دايما كما يعني رباني والدي ووالدتي عليهم رحمة الله أن كفاءتي هي وسيلتي الوحيدة، أن الكفاءة في
في العمل، الكفاءة في الدراسة. فما اقدرش اقول ان واجهتني اشياء غير اللي بتواجه ايضا الرجال في العمل، يعني المشكلات المعتادة، لكن التمييز ضدي بصفتي امرأة لا، ده الحمد لله لم يحصل. طب الحمد لله بقى المجتمع بريء كده يعني. لا هو مش بريء. هو مش بريء بدليل ان احنا ما زلنا نكافح عشان تكون الفرص متكافئة بالظبط. في اجواء معينة بتكون يعني ربنا بينعم بيها على بعض الاشخاص سواء رجال او سيدات، بتبقى البيئة اللي حواليكي داعمة. صحيح الخطاب السياسي في مصر داعم، السيد الرئيس يدعم المرأة بوضوح لا لبس فيه، لكن حضرتك في ثقافات وعقلية ذهنية سائدة في بعض المواضيع تعتقد أن ما تمنحه للمرأة هو منة أو منحة وليس حق، وبالتالي يمكن أن يحدث نوع من الظلم للمرأة في مجالات عديدة للحصول على حقوقها. دكتورة أنيسة، كلمة أخيرة بتوجهيها لكل هي بتسمعنا دلوقتي. أنا بقول لهم حضراتكم عارفين إن أنتوا يعني هبة من ربنا لعائلاتكم لمجتمعكم. المجتمع لا يستطيع أن يعيش بدون المرأة، وهي مصدر السعادة والفخر والحنان والمودة في أي عائلة مصرية. دكتورة أنيسة حسونة، النموذج والقيمة الكبيرة في المجتمع المصري، بشكر حضرتك واتمنى إن شاء الله تكوني معنا دايما في فترات هي وهي لدعم المرأة والسيدة المصرية. أكيد، أنا اللي شاكرة لحضراتكم. هي وهي هي وهي هي وهي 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 ده هي وهي هي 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 وهي هي أزكى من هو، هي أجمل من هو. فترة إذاعية على الهواء لهي وهي. معكم أميرة شايشة.